البنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير. طبعا عافاكم، بغيت نطلب منكم واحد الطلب، الله يعطيك الستر، ما تبقاو تسولوا حتى شي واحد في القيصريه ديال المصير فين جات الزين والهمه. راه استغفر الله العظيم، كوكا الرزق بيد البشر، اقسم بالله تيقطعوه. شوف دابا كيسولوا الناس، شحال من واحد تيسول تيقول لي ما بقاتش، ما كايناش الزين والهمه. ان شاء الله ديما كاينه وهي الفوق، وغتبقى ديما الفوق فوق روسكم. استغفر الله العظيم، شحال من وحده كتجي كتقول لنا نتوما عاد صورتوا، وتيقولوا لنا اختي راه تحولات ما بقاتش تما. راه غتحولوا كاملين وهي غتبقى، والله حتى غتبقى ان شاء الله، غتبقى غير في ديك القيصريه. ياك بغيتوها غير طير؟ بجهد الله ما طيراش، واقفة لكم في الحلق. عفاكم ما تسولوش الزين والهمه في القيصريه. انا غادي نعطيكم دابا فين كاينين. donc حنا طلعنا من الطلعة شفتوها ديال عين السبع، وهنايا راه كاين سيدي مومن، ومن بعد غندورو على اليسار. انا وريتكم دابا الطريق، انا غنمشي نوريكم المحل، حيت كاين شي ناس ما كيبغيوش الخير وتيبغيو يقطعوا الرزق، ولكن راه الرزق بيد الله. اذا كان الرزق بيد العبد كرة الناس ماتت بالجوع، ولكن ماشي مشكل. كاينين الناس تيعيطوا لها في التليفون تيقولوا لها الزين والهمه راه الناس كي هذا، وانا صيفطت بنات وعرفت شكون اللي تيقول لهم راه الزين والهمه تحولات. والله حتى غتحولي انت وغطيري انت بجهد الله، حيت اللي ما تيبغيش الخير لخوه المسلم راه ما عمرو تيربح، والعقرب راه كتموت بسمه. يعني ما حدك انت كديري هكذا وهي مسكينه كيسهل عليها الله. الا جينا كاع نحكروا راه غنحكروا بزاف. المهم عافاكم بقاو تسولوا حتى شي واحد. كاين واحد العطار تحت منا سميتو عبد الله، تقدروا تسولوه اذا، ولكن انا غنحط لكم دابا النعت هذاك السيد، تقدروا تسولوه، حتى هو عطار عنده داكشي زوين تبارك الله، راه كاين لتحت. سولوا على الزين والهمه غادي نعت لكم. اما كتدخلوا القيصريه لتحت، والله عرفتي شحال من وحده ما عرفتش علاش، يعني وهي كتعامل معاهم غير مزيان، ولا شافوها هي خدامه. راه الرزق بيد الله، يعني الا خدامه نتوما باغيين تقطعوا على الرزق، لا لا، راه الرزق الله. راه كيهبطوا من تما تيعيطوا لينا في التليفون، ماما جالسة الفوق والسيدة لتحت، فين الزين والهمه؟ قالت لها تحولت. الله يهديك، تحولات كاينه في قصريه المصير، ان شاء الله تبقى ديما في المصير. donc انا غادي نصيفط لكم، غادي نحط لكم localisation في صندوق الوصف، غتلقاوه تما. وغادي دابا انا نتبع معكم النعت، نجيكم هاد ال rond-point عاود صغيرة وتدوروا على اليسار، من بعد كاين هنا tout droit. نقول لكم واحد القصة عاوتاني. كنت واحد النهار صيفط صاحبتي، قلت لها سيري عافاك ديري دوره في قيصرية لتحت، سولي على الزين والهمه، ماما كاينه جالسة الفوق، هي ما فراسها والو. ومشات البنت سولات السيدة، قالت لها عافاك الزين والهمه واش كاينه؟ قالت لها لا تحولات. وتقول لها اختي حسبي الله ونعم الوكيل فيك. قالت لها انا ما غاديش نقول لها السمية ديالك، ولكن راه حسبي الله ونعم الوكيل فيك. راه يا السيدة حاله وجالسه في محلها، مالكم اختي على هاد السم؟ قالت لهم اللي عارفه محلها علاش جاية تسوليني؟ ومازال كتخرج عينيها، استغفر الله العظيم، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم. كاع اللي ما بغاش للزين والهم الخير الله يجعل ربي يحيدوا ليه ويعطيه له، وان شاء الله يا ربي راه ديما فوق راسكم. شفتي هي الفوق وانتم لتحت، هذا اكبر دليل، غتبقاو ديما لتحت. هي ال rond-point ديال الجوهرة. donc حنا غنطلعوا، هي هنا كاينه في هاد الزنقة، غتلقاو قيصرية سيارة التعليم العلاء راه الفوق تشوفوها، ها هي الطلعة هي هادي، هنا كاينه القيصريه ديال الناصر. شفتوا ها الطلعة هات اخويا، انت هانتوما شوفوا واحد ال panneau راه كيبان لكم واحد ال panneau الفوق rose، ها هي ازياء الخليج، راه فين مكتوبة قد شناهي، شفتوا راه هي ازياء الخليج، ها القيصريه راه الدروج راه طلع. انا نقرب لكم كاع النعت باش ما تبقاوش تمشيو عند حتى شي وحده تبقى تصدركم، الله يستر. ما تدخلوش اختي من هذا الباب، دخلوا من هذا الباب، هاد الدروج شفتوه راه هي ازياء الخليج في مكتوبة، هاد الدروج طلعوا دوروا اول محل على اليسار، الزنقة اللي غادي تدخلوا معاها، وهنا كاين الدروج والزين والهمه على اليسار. بلاتي انا اصلا ما قايلاش لا راني جاية عندها. donc هادو هما الدروج. طلع مع الدروج، ندوها من هنا. هز. السلام عليكم. بغيت نوري الناس، ندرق الكاميرا. وريتهم العنوان باش ما يبقاوش يجيو يصدروهم.